July 9th, 2015, the UN High Commissioner for Refugees reported an unprecedented figure. Over 4 million Syrian refugees were now residing in Turkey and other neighboring countries like Lebanon, Jordan, and Iraq. Internally, over 7 million people had been displaced. Later that summer, Syrian refugees became a buzzword on social media and throughout broadcasting studios across the Western Hemisphere. Discuss the refugee crisis. Huge movement of refugees. Wave of refugees. Desperate refugees. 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 Refugees from Refugees, as they did yesterday. Images were shown depicting an unprecedented wave of refugees desperately crossing from Turkey into Greece and Italy to escape civil war. Europeans took action for the first time in years, with xenophobia developing in parallel with people welcoming refugees in Stockholm and Berlin. Sweden has officially become the largest recipients of Syrian refugees per capita. Remain deeply divided. But 2 million Syrians remain frozen in Turkey, most of them going absolutely nowhere. And despite the EU giving them more than 4 billion euros in refugee assistance, the daily lives of refugees are often forgotten once they're no longer on the move. We ask ourselves, who are these people and how are their lives? Do they live in refugee camps or earn money in the city? How did they get to Turkey and how has the war affected their psyches? The single largest exodus of the 21st century happened. Now daily life starts. Gel babam çık. Şunlar bakkallar Bedirli mahallesi bura. Şu arkadaşlar bütün şu, Suriyeliler şunlar sağdakiler. This is Ali. He's 42 years old and used to drive a taxi in Damascus before escaping the civil war. Since arriving in Turkey, he started working with an NGO that delivers aid locally to refugees in disadvantaged neighborhoods. When Ali first arrived in Gaziantep, he opened a small grocery shop. He quickly decided to convert it into an aid delivery office. Local NGOs help thousands of families in urban areas with basic needs and supplies. He now spends most of his time visiting refugee families and listening to their concerns. While doing his rounds, Ali pays a visit to Abdul Rezak, the father of one of the many families he assists on a regular basis. Abdul's family escaped Damascus during the war but lost their youngest son to a barrel bomb in 2013. They've settled on the outskirts of Gaziantep, but struggle to make a living. عمره 16 سنة، قلنا ما رايحين نطلع، لأني بدنا نطلع ما في هالشيء اللي يعوضنا على البلد. فلما طالع هو على الشغل نزل برميل صاروخ قذيفة ما بنعرف، فجبت هالأولاد وهالمرة لهون بركنا في دكان، والدكان تمينا فيها سنة. نحن كلياتنا هالدكان بركنا فيها سنة، وبعدها هيك شوي شوي هالبنت ساعدتني وهالبنت ساعدتني شوي، وأهل الخير يعني ساعدونا. لا الله بعث لي هالبيت، صاحبة البيت كتير كتير كويسة. كتير تعذبنا لبين ما جينا، تعذبنا، شفنا الموت، يعني طلعنا من الموت وجينا على الموت. حسبي الله ونعم الوكيل. أنت أول ما جيتي على عنتاب ولا على أورفا؟ لا جيت على عنتاب، ما لقيت شغل رحت على أورفا. اشتغل هنيك جوزك، اشتغل شيء؟ كمان فتل وبرم لأني ما في لغة رجعنا علينا دين ومكسورين ميكن. ايش عم تشتغلي؟ ترجمات. ترجمة وين عم تشتغلي عمو؟ هون ماركت. شو عم تاخذ جمعية؟ 30. 30. شو عمرك عمو؟ 11. 11. ايش شفتي هون بتركيا؟ ما شفت شيء. بدك دراسة ولا لا؟ بدك شغل؟ لا دراسة. دراسة أحسن مو؟ ماشي، الله يعطيك العافية يا سترة. يا براء ايش عم تشتغلي عمو أنت؟ تنظيف. تنظيف، ايش تنظيفك؟ ايش شغل تنظيفك؟ لوز قطن. قطن. تعبان بحياتك هون؟ كثير تعب فيها الشغل. تعب فيها. عم تساعدي ابوكي بالموضوع؟ ابوك؟ إيه انا كان بساعد ابوي، ابوي هو ما بيشتغل، انا بساعده بالمصروف. طيب ليش ما عم بيشتغل ابوكي؟ ما في شغل. A growing problem is unregistered work and rent inflation among Syrian refugees. Today, the average Syrian family in Gaziantep pays around 400 liras or 130 euros for a basic low-income apartment. Most jobs are undeclared, and as many as 1 in 10 children work to support their families. هاي مفتاح بس اروح. Ali's relationship to his visiting families is a difficult one, considering their deteriorating situation and sense of desperation. السلام عليكم عمي. مرحبا وين ناس ان شاء الله راح تسم. قربتين هني تدخل من هون، هي اول حوش البيت اللي هي غرفة هون تبرك فيها انت؟ ببرك فيها وبنام فيها. تنام فيها. وانا واولادي. Mahmoud is 70 years old and suffers from health problems. He's the only man of the house, and his family lacks a stable income. Their main source of revenue comes from cracking pistachios, earning them as little as 8 Turkish liras or 2.5 euros for every 25 kilograms they crack. شو صار لك هون بتركيا عمو؟ 3 سنين. 3 سنين، شلون جيتوا من هنيك لهون؟ هرب على الحدود، جينا حطينا مصاري ربنا حطينا. ايوه. لا خلصونا من هنيك. كويس. تهريب جينا. عمو، انت بسوريا شلون كان وضعك؟ كان عندي سمان. كويس. شغلي ماشي، وانا وهالمرة كنا عم طلع بهالسمن بالدكان، عم نشتغل ومعيشي كويس يعني. اكلي كويس، طعمتي كويس، ومبسوطة والله، مرتاحين كنا. ايه الحمد لله. إيه. العاصفة اللي اجانا خرب بيوتنا. بعينه. انا ثلاث طوابع حوش عفته. نعم. عفته مليان جواته، مو من هدول، مليان جواته والله الله عليم. انهزمنا جينا لان البراميل صار ينزل جنبنا مقابيلي تمام، حوش المقابيلي هيك شوي لفوق نزل برميل، روح كل بيت، اربع بيوت، كل بيت سبعة نفوس راحوا. لو كان ما في مصاري كنا ثمينا نحن كمان اكلنا. بعين الله. بحياتك انت شفت دولتك تضرب دولته؟ حسبي الله. رئيس يضرب اولاده؟ خربوا بيتنا، الله يخرب بيتهم. هذا رئيس هذا؟ حسبي الله. حسبي الله. ما في. حسبي الله. حتى اوروبا عطى علينا، عطى. نعم. ابدا، عطى للشعب اوروبا. نعم، عطى ما وقف للشعب. جنب الشعب. لا. عطى، لو كان ما معطي كان وقفوا بالنهار الكيماوي هذا اللي هذا ممنوع الدولة دوليا، عمو، سياسة ما لا بيحسن تحكي. يوقفه. بلا سياسة، ايه. ما بيحسن يوقفه كان. بعين الله يا اخذوها هن ودروس الكيماوي، كل واحد حطه عنده. روح يا سوريا، كل هو اضرب واقتل حتى الان. بعين الله. عم موت. اختار الحديث ابو خليل. The interruption is a firm reminder of the culture of fear that the Assad regime has instilled in many Syrians. But politics remains secondary. The real problem is that most Syrian families continue to be ill-informed about their rights to free education and employment through official registration. To counter this, urban refugees like Ali and Mahmoud are encouraged to register at mobile points located across most Turkish cities by the Directorate General of Migration Management under the Ministry of Interior. Burada ilimizde bulunan Suriyelilere geçici kimlik belgesi veriyoruz ve onları tanıtmak için verdiğimiz kartlar burada oluşuyor. Yaklaşık günde 1100 kişiye kimlik çıkartıyoruz. İlk önce yaptığımız şey bütün işte insanların buraya gelmesi ve şu gösterdiğim şekilde randevu kağıtlarını veriyoruz. Burada içeride iki aşamadan oluşuyor bölümümüz. İlk aşama parmak izi aşaması ve bu parmak izi aşamasında 10 yaşından büyüklerin parmak izini alıyoruz ve onu sisteme kaydediyoruz. Bunu içeride de gördüğünüz gibi zaten fotoğrafları çekiliyor. 10 yaşından küçüklere sadece fotoğraf çekiliyor ve onlardan daha sonra kimliklerini çıkartıp veriyoruz. Gaziantep ilinde şu ana kadar 270 bini geçen bir rakama ulaştık kayıt almada ve bu her geçen gün daha devam ediyor. Yoğunluk neticesinde şu anda tek bir mobil hizmet birimimiz var, o da burası. Ama bunu 3 ve 4'e çıkarmaya çalışıyoruz. Ve çıkardığımızda yaklaşık günde 4000-4500 kişi kayıt altına alınmış olacak. Ve hani şu anda aylık 30-35 bin olan kayıt sayımız o zaman ayda 100 bin rakamına ulaşacak. But refugees arriving in Turkey aren't always registered in cities. About 15% of Syrians now live in accommodation centres, more commonly referred to as refugee camps. Since 2012, the Turkish government grants refugees from Syria temporary protection status. This is often criticised for not providing the refugees with a permanent legal status, but it does guarantee access to social services. Around 260,000 Syrians live in refugee camps in Turkey's southeast. The Disaster and Emergency Management Presidency of Turkey, also known as AFAD, is responsible for the management of the camps. Their costs are estimated at nearly 7 billion euros. Syrians living inside camps lead very different lives than the ones living in cities. Whereas the families Ali visits struggle to deal with rent inflation and education, each family here is guaranteed accommodation, education and healthcare. According to UNICEF, over 90% of school-aged children in camps attend and receive education. In contrast, only 30% of urban refugee children attend schools. This is Mohammed. He's 23 years old and used to study veterinary medicine at Al-Baath University before fleeing Hama in 2013. He now lives at the Karkamish refugee camp in an allocated tent with his family. He teaches fellow Syrians at the camp school. أتيت إلى هنا وبدأت في الدراسة في مدرسة المخيم. بدأت في دورات اللغة التركية. أردت تعلمها فتعلمت وجدتها وأخذت فيها شهادة. أصبحت بشكل عام يعني لا أشعر في الغربة كما كنت أشعر فيها سابقا. كنا في سوريا نعيش حياتنا بشكل طبيعي. كان والدي بائع ألبسة، تاجر ألبسة. كنت أنا طالب في الجامعة أدرس الطب البيطري في مدينة حماة. نحن كنا نسكن في دمشق. عند بداية الثورة وتأزم الأمور في سوريا، أهلي خرجوا أولاً إلى القرية كفر عويد. كانت سابقاً قد حصل فيها مجزرة، قتل فيها 132 شخص في نفس اليوم في الليل، وكانت الوضع متأزم فيها وقصف مستمر يومياً على القرية من الطيران ومن المدفعية في مناطق قريبة اللي متمركز فيها الجيش. فاضطرينا هاجرنا من جبل الزاوي إلى مدينة جرابلس على الحدود التركية، فأقمنا فيها مدة 3 أيام، إنه على أساس هجرنا من جبل الزاوي على جرابلس. أقمنا في مدرسة شرعية، فإجا الطيران كمان لحقنا لجرابلس، قصفنا صاروخ على المدرسة الشرعية، وكان أكثر من 300 عدد بشر، أطفال ونساء ورجال، يعني بحدود 300 شخص. والمدينة جرابلس تبعد عن الحدود التركية شغلة 1 كيلومتر فقط، 1 كيلومتر. فهجمت العالم من الخوف والرعب على الحدود التركية على الشريط التيل. فالوقت اللي شاف الطيارة ضربت، فتحوا لنا الشبك والشريط، شالوه الأتراك وقالوا لنا تفضلوا، فوتونا على الأراضي التركية. عندما قدموا إلى هنا بدأوا بالاتصال بي وأرادوا مني القدوم بشدة من الجامعة. أنا كنت أتابع جامعتي، ولكن كان الوضع متأزم في المنطقة. كنت أسكن في السكن الجامعي في مدينة حماة. عندما اتصلوا بي في نفس اليوم الذي اتصلوا بي، أتت 3 قذائف ونزلت في السكن الجامعي. خرجت من هناك إلى القرية، بقيت في القرية 10 أيام، ومن ثم قدمت إلى تركيا. أنا كنت أعمل بالجيش، متوظف في الجيش تابع لوزارة الدفاع. أمرونا بقتل الناس، ونحن طلبنا، رفضنا أنه نقتل الناس. نحن ما بنحب الظلم، نحن شعب يعني عقيدتنا وحدة، هي عقيدتنا وحدة، هي الحرية يعني. اعطينا كارت المول. تمام، شو بدكم من المول؟ تمام. سلطة؟ سلطة. تمام. تمام. السلام عليكم. Mohammed regularly helps his mother by doing the daily shopping for the family. He uses the official camp card, known as the AFAD card, which each family is given and on which they receive a monthly allowance for food and household needs. نحن هلا الآن في الماركت. نحن اعتدنا القدوم إلى هنا كل يوم من أجل أخذ الحاجيات للخيمة عن طريق كرت أفاد التي تقوم بتعبئته كل شهر. A family of 6 receive 300 Turkish lira or 100 euros per month. Often financial help isn't enough, and some Syrians seek work at local markets and outside camps. Working hours are often excessive, and reported salaries in the textile sector are as low as 39 cents. يحب هو يشتغل برا، بيشتغل كان في منطقة محافظة بعيدة عن المخيم، فبسبب انه الاجازات القصيرة المدى ما عم بيحسن مثلا يطلع لمنطقة بعيدة. صار اذا بده يروح يشتغل في منطقة مثلا نفرض كأضنة، بده عنده 10 ايام اجازته، فاذنه من الخروج من المخيم، بيطلع بيشتغل 8 ايام وبده يومين، يوم روحة ويوم رجع. اجوا هدول يعني فقراء اللي نزح، الطالب اللي ما بيشتغل ما بيحسن يكمل دراسي، يعني ما معه سيولة مادية، بده يضطر يشتغل. طالب هذا كان طالب جامعي ودكتور ومهندس وكلها بيجوا بيشتغلوا بالزراعة اللي بالأرض، بيشتغل بالكريك بالقزمة. ما هذا في عمره ما مسكها مثلا بسوريا، كان طالب ومن الجامعة لبيته ومن بيته لوظيفته، فاضطر هون يشتغل في القزمة وفي في عشابة الأرض. ظروف قاسية جدا على الشعب السوري. Refugees working outside the camps need to go through security checks every day. They use ID cards when entering and exiting camps. Depending on the camp, they're allowed to leave for periods lasting between a few hours and several weeks. On the downside, they live in closed-off communities, often separated from the real world by barbed wire. Despite it being for their own security, all camps have a militarized feeling, incomparable with the freedom of refugees in cities. Many camps are located on the volatile border between Syria and Turkey. The ISIS-controlled Jarabulus area lay only kilometers from the Karkamish camp, which would explain the heightened security. Access to healthcare remains another important topic for refugees in Turkey. All camps provide refugees with the necessary medical needs. They pay particular attention to women, as some camps have up to 15 childbirths a day. Today, Esma is going to the doctor for a normal checkup. Direct access to medical facilities is a major advantage. Compared to urban refugees, Esma only has to walk 200 meters to see a doctor. Proximity and assistance from camp staff makes access easier, including language barriers. عليكم السلام ورحمة الله. تفضل أختي. أنا مضربة، يعني نعم. صار لي 4 أيام مضربة، وهلا جيت لعندكم، الله يجزيكم الخير ووفقني يا رب. صدري صحوية لو سمحت. يعني نسبة امبارحة اليوم كيف؟ اليوم تعبانة هيك شوي، يعني قالوا لي تعي أحسن من امبارحة مثلا؟ إيه أحسن على الأوفر، إيه. أيوه مشكلة. إيه بس بدي حب وجع راس. Ağrı başarıyor muş? Ağrı kesici. حب التهاب. في سعال، في حرارة. إيه إيه. Evet hocam. إيه ورشح. Ve aynı zamanda burnu akıyormuş. والله أهل تركيا كلياتكم أخوتنا بالله إن شاء الله. أهلا وسهلا. Medical concerns aren't only restricted to refugee camps nor basic emergency needs. A growing and often taboo topic is the mental health of post-war Syrians. The International Medical Corps estimates that 54% of Syrian refugees suffer from severe emotional disorders, including depression and anxiety. One of them is Haven. She's 38 years old and suffers from post-traumatic stress disorder. This afternoon, she's scheduled to visit one of Gaziantep's few Syrian psychologists for the first time ever. But before her meeting, she has other obligations. لقيتهم ابني. إيه لك؟ يلا مشان الحارة تنشهر شوي. أه؟ إيه إيه. معلش خليني أعرفوا الشعب السوري كارهين. جوزي كان خياط بسوريا، وأنا كنت معلمة بس مو دائماً، يعني وكالات. كنا عايشين حياة ما بقول يعني مرفهين، لا، بس مو فقيرين كتير، يعني اللي نشتغل فيها بيروح، يعني ما بنصمد، ما في شيء. المهم شوي يعني قلنا يلا بدنا شوي هيك نرتاح. صارت الأحداث بسوريا. For Havin, work and daily routines are important. Despite being officially unemployed, she volunteers at two local organizations and teaches a group of children at her house twice a week. Because access to education remains low among Syrian refugees in Turkey, private teaching groups help children to socialize and receive education. راح السنة الأولى، السنة الثانية، طيب عم بشوف أولاد عم بيلعبوا بالشوارع، ما في اهتمام، ما في شيء. طيب أنا إنه أنا حسيت إنه من واجبي أجيبهم، يعني أعلمهم حرف واحد، معلش ما في مشكلة عندي، اللي بقدر عليه أنا. فعلا رحت لعند الجيران، حاولت إنه أقول لهم إنه بعتوا أولادكم، ما بتقدروا تدفعوا مصاري، ما بدي مصاري، بس بدل ما يلعبوا بالشارع إنه خليهم يستفيدوا شيء، أعطيهم الشغل اللي أنا بدي إياه، يعني إنه أوصل لهم، حرام يعني إنه جيل عم شوي شوي عم بينسى كل شيء، عم بيضيع. كانوا أول شيء 5 6 عندي صغار كلهم، يعني صغار ومو رايحين على المدرسة، يعني عمره صاير 6 سنين من بداية الأحداث ما كان رايح على المدرسة، بس هلا صاير 6 7 8 ومو شايف، ما بيعرف ولا شيء يعني. دبرت كتب من معارفي، جبت شوية كتب، جبت طاولة استعارة من عند العالم، شوي شوي كراسي، المهم هيك شيء دبرناهم، وصرت عم بعطيهم منهاج السوري، يعني اللي شيء أحرف، بعطيهم ديانة، بعلمهم علوم مثلا، لازم شلون يحافظوا على نظافتهم، شلون يغسلوا اسنانهم، يعني مو انه التدريس حرفيا اللي بدهم اياها، انه شيء اوصل لهم المعلومه الصغيره انه يستفيدوا منها. Sadly, both adult and young generations of Syrians have suffered from the war. 45% of children are said to suffer from post-traumatic stress disorders. 79% have experienced a conflict-related death in their family. Another 60% report seeing someone being shot or violently hurt. 30% report that someone being themselves. في كثير ولاد كانوا عم برسموا الطيارة شلون بتنزل القنابل والصاروخ، شلون عالم عم بتموت، يعني أطفال. يعني شوي شوي حاولت انه اطالعهم من هالجو، قلت لهم ما يعني ما ترسموا شيء، خلص شيء راحت راحت، ارسموا طبيعة، ارسموا عصفور، ارسموا حديقة، ارسموا الشغلة اللي يعني انتم ما هي القصف وبنايات انسوها يعني. شوي شوي المهم وصلوا لهالالوان اللي بتشوفوها انتم هلا كثير يعني. Most of the children's parents face similar problems. Stress and uncertainty are an everyday occurrence for all of them. Nisreen worries about her family every day. They're seeking refugee status in Europe and are currently crossing through the Balkans and into Hungary. نحن صلنا سنة ونص تقريباً بعنتاب، ومن وقت ما جيت عم بدور على شغل. طبعاً جينا بحلب، يعني تعرفي حرب وشي، يعني واحد هربنا من الحرب ومن القتل ومن هالشغلات الفظايع عم تصير بسوريا. عندي ابنين تركوا مدارسهم، تركوا جامعاتهم، وعندي بنت صف ثالث صغيرة. راحت الدراسة، اجوا على تركيا إجباري، شغل بدهم يشتغلوا. بعدين صرنا يعني نفكر لأيمت أولادي بيحبوا الدراسة، بيحبوا يدرسوا، يأمنوا مستقبلهم. من هالشيء من شي 10 أيام هن راحوا على رحلة على يونان، من عنتاب لإزمير وبعدين على اليونان، وبعدين راحوا على مقدونيا، صربيا، هنغاريا، النمسا، بعدين ألمانيا. بس كتير رحلة صعبة كتير، ويعني أعصابنا هال10 أيام كتير تعذبت. دائما على الفيس قاعدة وإيش في أخبار وإيش، كتير صعب. هذا هو يعني شيء واحد يحكي إجباري مشان نستقبل الأولاد. يعني بنتي صغيرة شو دائما هون قاعدين ما في شغل. بدنا نشوف إن شاء الله هنيك، يعني نشوف حياة جديدة نعيشها يعني. Havin is nervous and unsure about what to expect from today's meeting with the psychologist. If even a strong and independent woman like Havin fears social stigma tied to visiting a psychologist, there's no telling how difficult it must be for many others. كيفك دكتور؟ موجود، تفضلي، في انتظارك. بخاف كثير، صار عم بخاف، يعني عم بخاف، عم بشوف كوابيس كثير. بتخافي كثير؟ ايه كثير عم بخاف، يعني بالمنام اوقات في الصبح بقول عجب حقيقة ولا منام؟ لانه صوت التفجير، صوت لاني قبل ما اطلع من سوريا صار تفجير قدام قريبه من بيتي، يعني سيارة مفخخه، كان كثير قوي يعني. بس صار فترة، يعني هو لا من زمان، كل فترة عم بشوف انه صوت الطيارة او صار تفجير، بسمع نفس الصوت. خوفي دائما بدي اسمع نفس الصوت، لانه اذا ثاني مرة سمعت ما راح اتحمل، يعني انا هيك بيني وبين حالي عم بحكي. ايه ما بعرف يعني. مثلا بشوف اوقات انه انا بالضيعه، الضيعة السورية، عم بيقولوا انه بدهم يقصفونا، بدي انقذ ولد صغير، عم بحاول انه اهرب فيهم وعم برقل بقل، بس ما عم بقدر اطلع. يعني بفيق من منامي كثير خايفة، انا بدي انقصف بس ما بقدر اهرب، وهكذا متكرر، يعني هيك نمط عم بشوف انا. الساعة تقريبا 6 وشوي كنا بدنا نتغدى، صار التفجير. لما صار اللون هيك برتقاني، اللون هيك، صوت مع الغبرة مع العياط والازاز عم تنكسر، يعني انا ما حسيت على انه الثواني الاولى حسيت انه يوم يعني يوم القيامة، انه في شيء في شيء انا ما يعني ما راح اعيش، خلص انه انا راحت، انه انا رحت يعني، ووقف عقلي كل شيء يعني. فورا حفيانه انا وجوزي كنا، لانه كان جاي من الشغل، نزلنا على الابو تحت. الجيران، نحن كنا بالبنايه 4 بيوت، 4 عائلات، نحن كنا بس هداك الوقت عيلتين، الباقي كانوا كلهم هربانين من قبل يعني، بس نحن بما انه ظروفنا تعبانة ما تركنا حلب يعني. لما نزلنا لتحت يعني من خوفي، هو جوزي قال لي انه انت شكلك تغير، يعني انه انا ما بعرف شلون، بس قالوا انه شكلك تغير، وعياط، وانا مالي صوت يعني، مجمده بارض يعني، واقفة هيك يعني انه انا ميته يعني، ما في لا احساس لا ما في شيء يعني. هو ضربني كف، هو عم بيقول لي انه انا ضربتك كف مشان تصحي على حالك، ايوه انه هيك يعني قوي انه مشان اصحى. إيه المهم شوي صحيت، هدي الوضع طبعا شي ساعتين 3، ونحن بالقبو وحفيانين وبالبيجامه يعني، لابسين بالبيت يعني، مو متوقعين انه هذا الشيء يصير. وكانت معنا بنت صغيرة، هديك من خوفها يا حرام يعني عملت تحتها، بنت صغيرة. المهم وقفنا شوي، وين بدنا نروح وين بدنا نهرب، لانه عندنا عادة بس يصير تفجير في اجباري وراها تفجير، يعني كذا تفجير بده يصير. المهم هداك اليوم جوزي قرر انه بدنا نترك البيت، بدنا نجي على الضيعة، انه حالتي نفسية خلص يعني. الصوت كثير يعني لهلا هي باذني عم بحسها انه كانه امبارحه. هذا التفجير امتى صار؟ تقريبا 2011، اواخر 2011 تقريبا. اواخر 2011 لازم يعني، هو انا شوي ذاكرتي شوي فايت ببعض يعني. بتحسي ذاكرتك هلا مو مثل اول؟ ايه كثير، حتى بنسى يعني، ما يعني تركيزي قل كثير. هلا اللغة الانجليزية كنت بعرف، بس هلا ما بعرف شيء. ما يعني حتى متوترة بالبيت، بالبيت عم بروح وبيجي، لما بعلي صوت التلفزيون بنزعج، انه لا ما بتحمل صوت القوي يعني. The most symptoms that the Syrian refugees suffer from are nightmares, anxiety, shaking hands, tremor, flashbacks. They always speak that I am hearing the voice of bombing in my ears just now. They have these experiences again and again, and of course I see that most of the patients have avoidant symptoms. They don't want to remember the accident. They told me, no, I don't want to treat because I don't to remember the accident, the murder. But I encourage them, no, you have to continue your treating and you will feel better after many sessions that we have done for you. البنوتة تعطينا عقبال. يلا خليها تاخذ. يلا هي لا لا شو اسمها؟ لا شهودة. لا هي شهودة. طيب نعطيها شهودة. لا لا شهودة، هي شهودة. خربطني. okay. لا لميس، لميس. لميس، مين لميس؟ انت لميس؟ انت؟ اوه. يلا سمو. قام شي يوم جوزي قال لي خلينا نطلع على تركيا، هون عنا قرايبين، خالي. ايه خالي هون بتركيا. ايه ما عنا مصاري طريق يعني، ما شلون بدنا ندبر يعني، ما في، بتعرف الوضع فورا انهار اقتصاديا يعني. في كم غرض البيت يعني، من هون من هون بعنا من هون شيء، كان عندي ذهب شوي ذهب بعتهم انه مشان مسافة الطريق وبنقدر ناخذ بيت على قدنا يعني، ويشتغل هون يعني وانا اكون هون يعني. وفعلا الله يسرها يعني، جينا. انا ما عندي جواز سفر، باسبورت ما عندي، جينا مخالفين يعني على طريق الحدود التركية. عانينا كمان كثير يعني، انه صعب كان المرور على تركيا كثير صعب يعني. عم نقول لهم انه انا مرضانه لازم اروح على الدكتور، المهم تقريبا من الصبح لتقريبا الساعة 6 7 لبين ما قدرنا نفوت يعني، مخالفين يعني. المهم بعدين جينا على بيت خالي، بيت خالي قريب من هون، ضلينا عنده تقريبا، بس شو كنت عم ببكي كثير يعني، انه تركت كل شيء يعني، واحد يترك هلا إذا واحد يترك كل شيء، ماضيه، ذكرياته، يعني صعبة. Fleeing one's country is always a last resort. Havin told us it meant giving up everything. Asked about what the future has in store for millions of Syrian refugees, the real answer isn't straightforward. It's a shared European concern. Some will move west, but most will stay in Turkey. Enormous efforts are being made by European governments in Sweden, Turkey and Germany to ensure that refugees are brought to safety. Ali, Mohammed and Havin are not able to return to Syria anytime soon, But they are now safe from violence, with an opportunity to start over and build a new life. After the physical pain is gone, the mental scars will still take time to heal. Yet one thing remains certain: the war must come to an end.